آسفة ماما، بس أنت شكلك نسيتي إني بكون بنتك. مو مهم وين خبيتي الصور، بس رح لاقيهم أكيد. ما في شي رح يمنعني من إني أحصل عالشي اللي بدي إياه. لا مو هيك بيجي. أنا شريستي؟ مو معقول انكمشت. كنتي عم تسرقي المجوهرات؟ كنتي رح تسرقي مجوهراتي؟ لا ماما، صدقيني انت فهمتيني غلط. امي امي بترجاكي صدقيني، صدقيني ما عم كذب عليكي، ما رح اسرقهم صدقيني. انت عم تكذبي. وليش لحتى كذب؟ انت عم تكذبي علي ماما، ليش لحتى كذب عليكي؟ قولي لي، رح خبرك ليش انا هون. اجيت لحتى اشوف الصور تبع العرسان، بعرف انك حطيتيهم بالخزانه، كيف ممكن تفكري اني انا هون لحتى اسرق مجوهراتك؟ كيف قدرتي امي؟ عم تسمعي بيجي؟ شايفة بنتي شو عم تعمل هون؟ أما ما علمتها شي هي وصغيرة، لهيك ما بتعرف إنه ما بيصير تسرق. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.